السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة سميرة بيكين. غبت عليكم شوية ولكن جبت لكم الجديد نظرا لظروف خاصة. ان شاء الله اليوم غادي نقدم لكم بسكوي او غاتو، تعرفوا بالمغربية غاتو. كانوا كيصاوبوه من زمان، يعني من من زمان كانوا كيصاوبوا عندنا هذا الغاتو، كيجي زوين غزال. ان شاء الله نبداو. غادي نبداو على بركة الله بالمقادير اللي غادي في نفس الوقت غادي نديروا الطريقة والمقادير مع بعضياتها. عندنا 150 غرام ديال الزبدة مانغارين اللي غتكون بحرارة الغرفة باش تكون لينة وتجي سهلة ملي نطربوها. مية وخمسين غرام. غنضيفو الزبدة دابا في الاناء ديالنا ونضيفو عليها 200 غرام ديال السكر سنيدة. دابا غادي نبداو نطربو مزيان السكر سنيدة مع الزبدة، نطربوه مزيان حتى يمتزجوا مع بعضياتهم وتكون عندنا كريمه، تكون كريمه لينه. نستمروا هكا بالتطريب مزيان. من بعد ما نطربوا سنيده مزيان مع الزبده غادي نضيفوا 2 حبات ديال البيض. نستمروا بالخلط حتى ما يبقاش يبان هذاك البيض ديالنا. من بعد غادي نضيفوا معلقه كبيره ديال قشور البرتقال، كيعطيو واحد الطعم زوين للبسكويت ديالنا. وغادي نضيفوا كاس ديال الزيت او 100 غرام او 100 ملي ديال الزيت نباتيه. غنستمروا هكا بالخلط. وغادي نضيفوا قبصه الملح حتى هي. غادي نضيفوا دابا معلقه صغيره ديال فانيلا او فاني، واللي عنده الساشيه يضيف ساشيه وحده، اللي ما عندوش السائل. دابا غادي نضيفوا 90 غرام ديال بودره الكريم باتيسير. الدور هاد البودره ديال الكريم باتيسير كتعطي واحد اللون زوين صفر، كيجي الكاطو ديالنا او البسكويت ديالنا كيجي لونه زوين.
صافي دابا غادي نحيدو هذيك الآلة الكهربائية او الطراب، وغادي نمزجو الخليط ديال الطحين وخميرة الحلوى. نستعملو يدينا دابا. عندنا 500 غرام ديال الطحين، عندنا 8 غرام ديال بيكنج باودر او خميرة الحلوى. غنقدروا هذاك الطحين ما نحتاجوش كله، هو 500 غرام، ولكن على حساب كل واحد والطحين ديالو. كاين الطحين اللي كيتشرب وكاين اللي لا. صافي غنبقاو على هذه الطريقه حتى غادي نمزجو العجين ديالنا كله، هو ونخلطوا هذاك الطحين مع خميره الحلوى وكل شيء المقادير مزجوهم ببعضياتهم حتى كيتكون عندنا واحد العجين يكون رطب ولين، ما يجيش قاصح، غير كتجمع لينا وصافي. ما كنوقفوا نزيدوا الطحين. صافي دابا هذا هو القوام ديال العجين ديالنا. كنحصلوا عليه بهذه الطريقه، تيكون رطاب ولين كيف ما كتشوفوا معايا. هذا هو البوق اللي غادي نستعملوه ونخرجوا به الكاطو ديالنا. تيكون هكا مسنن من جهه واحده ومسرح من التحت. غادي نحطوه في الماشين ديالنا. هاد الآلة هي ممكن هي آلة ديال طحين اللحم، كطحني بها اللحم ديال الكفته اللي كتدير الكفته، وهي كنستعملوها حنا باش نخرجوا الكاطو او الكعك كان باستعمال البوق. دابا غادي نبقاو على هاد الطريقه، غادي نخرجوا بهاد الآلة، نخرجوا كاع نحطوا العجينه ديالنا كلها هي، ونبداو نديروا بشوي بشوي حتى نخرجوا كل الكاطو ديالنا بهاد الطريقه اللي كتشوفوا معايا. غادي نستمروا بهاد الطريقه هكا حتى غادي نساليو من العجين ديالنا كله هو، وندخلوه الفران على درجه 150، على درجه 150 باش يتحمر لينا حتى من الداخل، باش ما يجيش محمر غير من برا ومن الداخل ما يجيش محمر. خاصو يجي محمر حتى من الداخل، يجي هشيش. نبقاو مع هاد الصور حتى نشوفوا دابا الشكل النهائي من بعد ما نخرجوا الكاطو ديالنا من الفران. هذا هو الشكل ديال الكاطو قبل ما ندخلوه الفران. من بعد ما خرجناه من الفران هذا هو الشكل ديالو، كيجي زوين وهشيش وتيجي مقرمش، تيعجبو غادي يعجبو الولاد الكبار والصغار. ممكن الواحد يشربو مع اتاي ولا قهوه.
ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. وبهذه المناسبة كنشكركم على كل واحد اللي دعمني وكل واحد اللي شجعني، كنشكر كل اللي اشتركوا معايا، وبفضلكم وصلت 1000 سبسكرايب ولا 1000 ابوني. ان شاء الله نجيب لكم الجديد وزيدوا تدعموني. شكرا لكم بزاف، شكرا قليلة في حقكم، وان شاء الله نجيب لكم جديد. نخليكم مع الصور، وشكرا لكم مرة ثانية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى فيديو قادم بحول الله. سلامة.